كيف ما علمناكم قبل، راه نديرو واحد العمل اجتماعي اننا نصبغو هنايا. فرع أكادير الكشفية الحسينية المغربية تينظم القافلة الأمل في النسخة ديالها الرابعة بعد المحطات اللي دوزناها في السنوات الثلاثة الماضية. وحنا الآن تنتواجدوا في الدوار اللي تابع القيادة ديال أولاد محلة في الجماعة بالضبط، جماعة المهادي. الدوار هذا تيتسمى دوار البرغوت، اللي هو من الدواوير اللي عرف حتى هو واحد الضرر كبير من جراء الفيضانات الأخيرة. حنا كيف كتشوف متواجدين في دوار برغوت في عين المكان اللي مضرورين كثار بالفيضان اللي كيحاصرنا الماء من جميع النواحي من جميع الاتجاهات. راه حنا مضرورين مكرفسين، طاحوا الديور. بالنسبة للديور راه طاحوا شي 42 دار تقريبا ولا 50 هكاك، وراه شي 250 فرد اللي كتسكن في هذا الدوار هذا. راه حنا جالسين في الجامع كناكلوا ونشربوا في الجامع. نود نشكركم على هذه المبادرة الحسنة اللي درتوا لهاد الناس هادو اللي تكرفسوا من جراء الفيضانات اللي وقعت. ومن هذا المنبر كنود نشكر الناس ديال الكشفيه الحسنيه فرع أكادير على هذا العمل الخيري، وكنود نشكر الناس الاخوان الاخوات اللي داروا بعمل جبار باش يفرحوا هاد الناس هادو. وحنا بدورنا راه شاركنا معكم من البارح، وحنا راه حصل لنا الشرف باش نشاركوا في هذا العمل التطوعي، التطوع الخيري. وحتى هاد الناس هادو اللي جينا عندهم راه درتوا عليهم، بانت عليهم الفرحة وفرحتوهم وفرحتوا وليداتهم. الله يجازيكم بخير، هذا الشيء راه كيشرف. اختارينا هذا الدوار، دوار البرغوت في نواحي سبت القردان قرب تارودانت، من اجل رفع شوية ديال الضرر المعنوي والنفسي اللي كتخلفوا هذه الكوارث من خلال تنشيط وصبحيات الاطفال اللي هيكون عندها وقع مهم واكثر من الدعم المادي اللي تعطى. قافلة الأمل فيها فقرات متعددة تتخللها بعض الأنشطة ديال الأطفال، زائد توزيع بعض الملابس والأغذية، وكذلك قافلة طبية. واستهدفنا خدنا خصنا القافلة هذه طبية بطب العيون نظرا للحاجة ديالهم الماسة لهاد الحاسة هذه. وهذه القافلة هي من بين الأنشطة اللي كنعملوا عليها وكنطبقوها من خلال الهدف العام ديال الحركة الكشفيه الا وهو خدمة تنمية المجتمع. بسم الله الرحمن الرحيم، وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، صدق الله العظيم. حقيقة هذه الحملة ديال الامل اللي والف اعتاد الفرع ديالنا ديال اكادير كيقوم بها كل سنة. كل سنة يعني كنقوموا بهذه العملية، وقد صادفت يوم 28 اللي هي اليوم اللي هو اليوم ديال انطلاق حملة مستعد. والحمد لله كنتمناو من الله يتقبل منا هذا العمل الخيري هذا، وكنشكر القادة بالخصوص، اللي عاونونا وساندونا وعطاونا افكار كيفاش غادي نتعاملوا، كيفاش غادي نخدموا، كيفاش غادي نعاونوا الناس وداك الشيء. وهذا الشيء حنايا هذا الشيء مداخل ضمن الانشطة ديالتنا الكشفيه الحسنيه، يعني هذا الدور ديالنا. حنا راه كاملنا خوت، خصنا نتضامنوا بيناتنا. هذه بالمناسبة وباسم مكتب الفرع لا يسعنا الا ان باش نشكروا القادة ونشكروا جميع الافراد من زهرات وكما قلت واشبال ومرشدات وعائلات ديال الكشافه اللي ساهموا بواحد المساهمة يعني نوعية هذه السنة هذه، ونشكروا كذلك يعني الشركاء ديالنا اللي ساهموا معنا كذلك وجاوا معنا، وكذلك وبعض الاباء اللي جاوا معنا كذلك.